تخيل معايا دابا مثلا يكون هذا هو احمد. هاد احمد هذا دريوش، ولد الدرب، فهمتي، ما كيجبد صداع، ما كيجبد مشاكل، ما والو، كيخرج من الخدمة كيمشي يتقهوى وكيرجع للدار، انسان ظريف ودريوش، ما كيجبد لا صداع لا والو. ولكن ولاد الدرب ما قارين والو، كيقولوا السما هبطي ولا نطلعوا عندك. كيضروا بهاد احمد هذا مسكين باش يجريو معاه الصداع، بغاو يلبقوا ليه ال motif. هو مسكين دريوش، سنين وهو صابر على هذا الوضع هذا، وهما كل مرة ديما كيتجبدوا معاه المشاكل، ديما الصداع، ديما اللعيبات، ديما كذا. واحد النهار شنو؟ حمد غيولي حمادة، غيولي حمادة. اش غيدير؟ غيشد كل واحد، عاقل عليهم من السنين اللي فاتوا، غيشد كل واحد غيعطي لدير مو حسابه. اجي انت الراق، اجي انت السماق، اجي انت هاك هاك هاك، وغيرجع لل niveau ديالو عاوتاني فين كان. هادشي بالضبط هو اللي طرا في القصة ديالنا اليوم مع ديزي دروس في ال track ديال ياسو اللي هو من ال EP ديال TPS. في الفيديو اللي فات كنا دوينا على واحد ال plan اللي مهم في الراب المغربي، اللي هو ال projet الاخر ديال ديزي دروس اللي هو TPS، اللي هو واحد ال EP صغير مكون من ثلاثة ديال التراكات، اللي في هاد التراكات هادو كان فيهم كلاشات واعرين بزاف ديال السميات، اللي منهم بوز فلو، السبعاتون، الفرده، بزاف ديال السميات. وكنا درنا reaction على ال track الاول اللي هو ياسوكا، وال track الثاني والثالث مازال ما درنا عليهمش reaction. ولكن في هذا الفيديو هذا ما جيتش باش ندير reaction على ال track الثاني ولا الثالث، وانما عندي ملاحظات وعندي اخبار على هذا ال projet هذا، على الناس اللي تجبدوا وشكون اللي جاوب وشكون اللي ما جاوبش، وكلشي هادشي غادي نعرفوه في هذا الفيديو. فقبل ما يبدا الفيديو بغيتك تعرف بانه هاد la chaîne هادي يلاه باديه، وهذا ثاني فيديو في la chaîne، فما كرهتكش دابا دير like و abonner la chaîne باش تدعمنا باش نكملوا في هاد ال contenu اللي كان كيعجب. وإلا سيبورتيتونا بزاف في هاد الفيديو هذا غادي ندير لكم reaction ديال ال track الثاني والثالث من ال EP ديال ديزي دروس في الفيديوهات الجايين. المهم بلا ما نطولوا عليكم في ال intro ننتقلوا للفيديو ديالنا. بالنسبة لل EP الدراري ما عندنا ما نقولوا عليها صراحة، EP ناضيه، وهذا الشيء غادي يعرفوا لا اللي كيتمزك لديزي دروس ولا حتى اللي ما كيتمزكش لديزي دروس وهو fan ديال الراب، غادي يعرف انه هاد ال EP هادي كانت مزيانه وعطى فيها احسن ما عنده وبين لينا على واحد ال niveau اللي مزيان. ولكن اسيدي ضروري القواده، فهمتي، ضروري، ولكن ضروري ديك فاش كتكون شي حاجة مقاده ضروري ديك ولكن تخسرها ضروري. ولكن اسيدي ديزي دروس عنده بزاف ديال التناقضات في ال carrière ديالو، اللي باش نشرح لكم هو انه ديزي دروس كيقول هضره ولكن في الفعل كيدير شي حاجة اخرى، كيقول هضره في les interviews والعيبات، ولكن فاش كيجي يطبق كيطبق هضره اخرى. بحال مثلا نرجعوا معكم اللور في ال beef ديالو مع بيك اللي قال لك حقا لا راه جبد لي مارتي، لا راه قال سبنا والعيبات، قال لنا ديك الكلمة ديال ولاد الطنطان، فهمتي، والعيبات، وهو نيت جا كيستعملها في ال track هذا ديال ياسوكي، فهمتي. اذا كيحاربها في قنت حيت خارجه من البيك، ولكن الى استعملها هو عنده عادي. زيد عليها انه كيعاير في الدولة والعيبات وباغي وسام، زيد عليها انه في ال track ديال هابيل قال لك حكا لا راه العلاقات مع اسرائيل مزيانه والعيبات، وفي ال track عاوتاني كيقول لك لا حنا مع فلسطين، وهذه عنده بزاف ديال التناقضات في ال carrière ديالو. وهذه زعما ما كتنقصش من القيمة الفنية ديالو، لا هو كيبقى artiste واعر، ولكن غير هو عنده التناقضات هادو، ما عرفتش واش الافكار ديالو كيتبدلوا ولا والله ما عرفتش، ما فهمتش صراحة هاد الاختلاف هذا بين القول والفعل. ونزيد لكم مازال واحد التناقض اخر، هو فاش كيقول دون بيك بانه راه صافي راك شرفتي خصك تحبس واللعيبات، ولكن هو براسو في واحد ال interview كيقول لك لا راه انا مازال غنعيش واحد 60 عام في هذا الراب واللعيبات وكذا، كيقول لك بانه راه مازال غيطول في هذا الراب. اذا هو بغى يطول في الراب، ولكن في نفس الوقت بغى يدير الشهادة ديال شهادة الوفاة لدون بيك اللي ضرب في ال carrière اكثر من 20 عام. هذه هي الملاحظة اللي عندي على ديزي دروس، حيت انا ما كنديهاش في كري، فهمتي، ضروري خصني نلاحظ الملاحظة، فهمتي، التحليل والمناقشه ضروري. ما عجبت 17 في الفلسفة، حلل وناقش، ضروري خصني نحلل ونناقش انا معاكم. المهم الدراري ندخلوا دابا في المسكي والمعقول. هاد ال EP هادي تجبدوا فيها بزاف ديال السميات اللي منهم بطبيعة الحال دانجر والسيسيمو، بوز فلو، المورفين، ديب، السبعتون والفرده وتحليوه، وحتى دون بيك تجبد. غنتقلوا دابا لواحد الفقرة اللي غنشوفوا فيها شكون جاوب وشكون ما جاوبش. بطبيعة الحال الدراري دانجر راه جاوب، اول واحد جاوب ب track، بطبيعة الحال حط ال track في يوتيوب ودابا راه disponible في يوتيوب، وغنديروا عليه reaction في فيديو جاي ان شاء الله. مع العلم الدراري ان دانجر راه كان غابر زعما على الساحة مده ديال عامين، زعما راه كان غابر على الساحة وما عرفتش واش مريض ولا شي حاجة، المهم الله يشافيه. المهم بعدا هو راه جاوب. ورد على ديزي دروس ب clash ديال 13 عام اللي رد فيه على ديك النوطه اللي قال حكا راه 13 عام وهي ضاراك اللعيبة واللعيبات، 2012 ما قدرتيش تنساها الى يومنا هذا واللعيبات. المهم راكم تمسكتوا ال track وراكم عارفين اش كاين. الديب ما دار والو صراحه، من غير انه زرب على واحد l'instrumental في ربع ساعه، وزرب على واحد ال lyrics كتبهم في واحد 10 دقائق ودار reel في الانستغرام، ضربات 24 ساعة ويمسحوا. ودابا ما عرفناش واش غادي يلوح شي حاجة ولا لا. حليوه بطبيعة الحال ما رد لا ب clash لا والو، رد غير بجوج تويتات في تويتر، رد بهاد جوج تويتات اللي غيبانوا لكم. قال بانه حكا راه اول مرة غيسني، وعاوتاني في ال tweet الثانية قال لك اسيدي راه طبق استراتيجية ديال دون بيك في 2018 وكذا، بحال قال زعما راه كينقل من دون بيك واللعيبات. ولكن انا اللي كنعرف هو انه بنادم جبدك بالراب خاصك ترد عليه بالراب او لا تسكت ما تقول والو. هادو هما اللي فهمتي، هادو هما اللي تحركوا بعدا، داروا شي حاجة بعدا، داروا شي حركه. اما بوز فلو، المورفي، الفرده، وكاع دوك الاخرين اللي تجبدوا راه ما قالوا والو صراحه. دون بيك مازال ما قال والو. مهم مازال ما تحركتش القضية حيت ال projet يلاه جديد، باقي كنتسناو، حيت الى لحظة اللي كنسجل فيها هذا الفيديو هذا راه مازال ما بان حتى شي ردة فعل من الروابا اللي تجبدوا من غير هاد الثلاثة اللي قلت لكم. المهم هاد الدراري حاولت نجيب لكم اخر الاخبار اللي كاينه حاليا على هاد القضية ديال ديزي دروس والناس اللي كلاشاوهم واللعيبات. دابا غادي نختموا الفيديو وهذا ما كان الدراري. ما تنساش تقولي ال rappeur المفضل ديالك في commentaire، وما تنساش دير معاك واحد like و abonner la chaîne باش تدعمنا نكملوا في هذا المحتوى هذا الى عجبك بطبيعة الحال. هذا ما كان الدراري في هذا الفيديو، والسلام عليكم.